ده مكت لاحد المقابر، سلم بتاع. شوف ده المدخل اهو، بدرج سلم بسرداب، سرداب تاني، مزلقان او اسمه الدهليز، في غرفة، داخل غرفة اللي هو البخ واللي فيها البخ، بس بمزلاك تاني او بمنحدر وبسرداب. تمام. وغرفة داخل غرفة، قشطة، داخل الغرفة الأساسية غرفة الملك. شفت أنت بقى ده؟ ويجي واحد أهبل وعبيط ويقول لك إيه؟ تعالى هحدد لك سقف، هنزلك على الباب والشباك. قول له جاتك خيبة. ويجي واحد عبيط تاني يقول لك إيه؟ السردين مردومة، ومش عارف إيه، وشرق غربي تبقى دفن، وشمال جنوب تبقى مية، وبتنجان مخلل وسلطة وبابا غنوج يبقى مشويات. هذا بيها. والمدخل لازم تلاقيه على 70 على 3 4 كيلو تحت عشان توصل للمقبره، عشان هي على 70 كيلو تحت. ثم انت مسافر رايح اسيوط، ده مدخلك اهو على وش الارض اهو زي ما انت شايف كده. يوصل العمق معاك للاخر لغرفه الدفن زي ما كنت بشرح لك. يوصل حتى لو هي من بعد 100 متر حتى ولا بعديها اكتر من كده مفيش مشكله غرفه الدفن اهو. بس طبعا ما ينفعش تنزل لها من فوق من هنا، صح؟ فاكرين لما كنا بنقول لك ما ينفعش، مفيش حاجه اسمها احدد لك وانزلك كده. مفيش حاجه اسمها احدد لك واعمل لك هنا سقف مقبره وافتح لك من السقف واخرمه لك واكشف واطلع. ده شغل سبوب. مفيش حاجه اسمها هنزل هنا نخرم ونجيب المجسه الالماظه تخرم وننزل التليفون يصور. ده في شغل وهم وكذب وشغل نصبايه وسبوبه دي. افهم بس يعني، خليك عاقل كده، الله يصلح حالنا وحالك زي ما انت شايف كده.